شمتاني شمتاني. تنصرون يمتى المقتدى والفقرة كلها تسانده، يمحي الحرامية شلي ولي جذورهم ويقلع قهلي، بهذل ما بيهم نفي. صيروا لسيف مساعدة، صيروا لسيف، صيروا لسيف، صيروا لسيف، صيروا لسيف مساعدة، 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 صيروا لسيف مساعدة. اعلموا أن صوتكم هو من ينقذ الوطن، ينقذ الوطن ويجنبه الويلات، فاستمروا بمظاهراتكم، ينقذ الوطن، فاستمرار مظاهراتكم يعني زوالهم. شلع شلع قلع. ما يبقى كل فاسد ترى، واليوم ترى وحمر البعانة خليل زمسارة، واللي براحته بدم اشترى في البرلمان المقبرة، عالفاسد وعالاجند، عالفاسد وعالفاسد، هاي الفاسد. الفاسد على جنده، الفاسد على جنده، شد الحيل، الفاسد على جنده، شد الحيل. ما اسمع صوتكم اعلى. كلا كلا للفاسد. اللي طالب بهذا الوطن الما غرت عيون الزمن، اللي يمسح دموعي لو بالجم، اللي ما عافني بكل المحن، اللي من عجلي طالع بالجيفه، اللي ما ساوم بدم بلده، اللي ما ساوم بدم، اللي ما ساوم بدم، اللي ما ساوم بدم، ما ساوم بدم بلده. نعم نعم للعراق. ما ساوم بدم بلده، ما ساوم بدم بلده، ما ساوم بدم بلده. اخوان سنة وشيعة، هذا الوطن ما نبيعه. من العراق من الزلم ما انتخبهم بالحلم، يستاهل البيع هنا اللي خلص عراقي من الظلم، بسلمته يهجمهم هجم، وبانتخابه وبانتخابك موعده، وبانتخابك موعده، وبانتخابك موعده، وبانتخابك موعده، هذا الصوت. وبانتخابك موعده، هذا الصوت. وبانتخابك موعده، هذا الصوت. وبانتخابك موعده. شمتاني شمتاني. تنصرون يمتى المقتدى والفقرة كلها تسانده، يمحي الحرامية شلي ولي جذورهم ويقلع قهلي، بهذل ما بيهم نفي. صيروا لسيف مساعدة، صيروا لسيف، صيروا لسيف، صيروا لسيف، صيروا لسيف مساعدة، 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 صيروا لسيف مساعدة. اعلموا أن صوتكم هو من ينقذ الوطن، ينقذ الوطن ويجنبه الويلات، فاستمروا بمظاهراتكم، ينقذ الوطن، فاستمرار مظاهراتكم يعني زوالهم. شلع شلع قلع. ما يبقى كل فاسد ترى، واليوم ترى وحمر البعانة خليل زمسارة، واللي براحته بدم اشترى في البرلمان المقبرة، عالفاسد وعالاجند، عالفاسد وعالفاسد، هاي الفاسد. الفاسد على جنده، الفاسد على جنده، شد الحيل، الفاسد على جنده، شد الحيل. ما اسمع صوتكم اعلى. كلا كلا للفاسد. اللي طالب بهذا الوطن الما غرت عيون الزمن، اللي يمسح دموعي لو بالجم. طالع بالجيفه، اللي ما ساوم بدم بلد، اللي ما ساوم بدم، اللي ما ساوم بدم، اللي ما ساوم بدم. ما ساوم بدم بلده. نعم نعم للعراق. ما ساوم بدم بلده، ما ساوم بدم بلده، ما ساوم بدم بلده. اخوان سنة وشيعة، هذا الوطن ما نبيعه. من العراق من السلم ما انتخبهم بالحلم، يستاهل البيعنا اللي خلص عراق من الظلم، بسلمته يهجمهم هجم وبانتخابه. وبانتخابك موعده، وبانتخابك موعده، وبانتخابك موعده، وبانتخابك موعده، هذا الصوت. وبانتخابك موعده، هذا الصوت. وبانتخابك موعده، هذا الصوت. وبانتخابك موعده. بصوت وقلم الخادم يوسف الصبيحاوي، الهندسة الصوتية والتوزيع يوسف عبد الرحمن الصبيحاوي، التوزيع والبث الشبكي حيدر هاجر.